قصيدة مهداة إلى سعادة العقيد أديب محمد الحميدي. أديب يا راعي العلوم الجميلة، أبو محمد يدرى كل من خاف، يزبن عليه كل همومه ثقيلة، وتصبح همومه عقب ما مر كخفاف. أنت ولد شيخ يزبن دخيله، وجدك تخيل بالكرم يسرف إسراف. جدك وأبوك أهل العلوم الجزيلة، اللي تعلوا بالوها كل مشراف. أهل القنا وأهل السيوف الصقيلة، تاريخهم يقرأ ويسمع وينشاف. لك مجلس في كل النشامة تجيله، منصا شيوخ القوم وملوك واشراف. ويلصاك من يونس بكبده مليله، اليا حداه البعد وسنينها عجاف. لا قال تكفى قمت له وتعنيله، تكفى شوق لي تماريب الاوصاف. انت اديب وتفعل المستحيله، دام الحميدي حي محو النخلاف. الشاعر بحر العرمان العاطفي.